في ابن ما يوضح هذا المعنى نعم. وأكدناه. نعم. طيب شيخنا بارك الله فيك، معنا خالد بن الخطيف لازال على الخط معنا؟ خالد معنا لازال؟ الو اخوي خالد تفضل. معك خالد ابو الحسن من القطيف. الله يحييك. اهلا بكم. اهلا بكم. على الهواء مباشر. نعم تفضل انت على الهواء. حبيت اسلم عليكم، كيف حالك شيخ عبد الرحمن؟ اهلا بكم. الحمد لله بارك الله فيك. ما عليك يا شيخ، انا اكلمك، انا الان شيعي. زين. تحية. الان انا تحية لك. قبل شويه. تحية لك. تفضل. نعم تفضل. الله يجزاك خير. زين اخي، يا اخي المتصل اللي مسمي نفسك اخ بدر، الان انت لما تقذف بام المؤمنين ما فكرت يوم من الايام يا اخي الكريم ان من هو خصمك امام الله سبحانه وتعالى؟ اليس رسول الله؟ ايش الدين هذا؟ الدين السب والشتيمه. يا اخي اذا عندكم مناظر، انا شيعي الان واطالب علماء الشيعه الان بان يطلعوا على القنوات ويناظروا المشايخ السنه اذا كانوا هم على حق. ليش الهروب؟ ليش دائما يعطون اعذار واهيه؟ يا اخي هذا الان انا ابغى يعلمونا مئات الحاجات ومئات التساؤلات. زين، هل زياره القبور في كتاب الله؟ زين، هل البكاء في محرم لاجل الائمه هي في كتاب الله سبحانه وتعالى؟ هذا هو شرك ولا توحيد؟ اتقوا الله يا ناس وخافوا الله. والله العظيم كثير الان ابشركم يا علماء الشيعه، كثير من الشيعه واقسم بالله العظيم اني اكلمكم من القطيف وانا شيعي الاصل، الام والاب والاهل كلهم، عرفت؟ لكن الله سبحانه وتعالى اعطاني عقل اميز. هو شو اللي تقذف في ام المؤمنين انت ولا غيرك ولا اي شخص؟ هذا ايش تناقضات؟ يا اخي اذا عندك انت حوارات او جدالات تعال وحاور المشايخ وورونا الحق من الباطل، مش بس في التلفونات من بعيد او تجيبوا لنا حاجات لا، احنا نبغى نعرف الدين الشيعي هل هو في القرآن ام لا؟ زيارة القبور هي الموجودة ولا لا؟ هل التضرع للأئمة والتبرك بهم موجود في القرآن ولا لا؟ وجزاكم الله خير. واسف يا شيخ عبد الرحمن على اللي طالع. خالد ما تسكر الخط. خالد جزاك الله الله خيرا على ايضاحك. لا زلت شيعي خالد؟ اقسم بالله العظيم مني شيعي. اصدقك اقول لا زلت شيعي؟ اي نعم. ما الذي تعتقده خلافا لأهل السنة؟ كيف؟ ما الذي تعتقده في الشيعة خلافا لأهل السنة؟ يعني أنت شيعي، ما الفارق بينك وبين أهل السنة؟ والله العظيم أنا واحد من عامة الشيعة البسطاء، من الناس اللي يضحك عليهم 24 ساعة من قبل المعممين وغير المعممين. أساسا احنا نطلب منهم بأن يظهروا على القنوات، ولكن نقول احنا لا نتنزل. زين، هؤلاء لا يرد عليهم، لا يفهمون في العلم، لا بينه وبينهم نقاشات. هذول الجهلاء لم يتخرجوا من مدرسة آل البيت. زين، طيب الآن إذا هم ما تخرجوا من مدرسة آل البيت، زين، هل مدرسة آل البيت شو اسمه تخالف كتاب الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ أنا أشهد. هل هم يأمرون بالشرك؟ أنا أشهد. هل هم يأمرون بالتبرك بالقبور؟ لا. مئات الأسئلة احنا نطرحها. هل المتعة هذه موجودة؟ هل الخمس الآن اللي يسلبوه من الناس موجود في كتاب الله ومفروض على كل إنسان مسلم؟ أو الزكاة؟ كثير من الناس، لكن والله تعجز الناس ويتصل قناة وصال، مع العلم أنهم أفتوا علماء الشيعة جميعا على أن اللي يشاهد قناة وصال عليه أن يصوم 3 أيام، لأن هذه قناة فتنة ومحرضة. يا أخي هذه كلها هروب. احنا الآن من الشيعة ونطلب الآن من علماء الشيعة بأن يظهروا على القنوات ويثبتوا لنا الحق من الباطل، مو بالتدليس وبالكذب وبالشتيمة، لعن وسب وآخر الكلام. ممتاز. هذا مو هذا الدين أساسا. وكثير من الناس تسأل عن الحق. القرآن محرف. من اللي حرفه؟ الله سبحانه وتعالى يقول إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون. لما تسأل الشيخ قال اطلع برا. شو اللي اطلع برا؟ ليش؟ ويسكتوا عامة الناس بعدة أسباب، ومن ضمنها الراد على العالم كان راد على الإمام، والراد على الإمام كان راد على رسول الله، والراد على رسول الله كان راد على الله سبحانه وتعالى. طيب أنا منين أخذ ديني؟ أسأل من؟ طيب أخوي خالد جزاك الله خير على هذا التوضيح وعلى هذه الاعتقاد، لكن سؤال أخير معنا خالد؟ نعم. أقول لك أنت تعتقد أن سيدة عائشة رضي الله عنها أمك؟ القرآن صريح يا أخي، آية الله صريحة. طيب يعني القرآن يقول كذا بس خلاف. تعتقد أنها أم المؤمنين وأنها أمك وأنها أم المؤمنين غصبا عن اللي يرضى، ولا كل إنسان هو يقول مؤمن يؤمن بالله وبكتاب الله، آيات صريحة كتاب الله. أسأل سؤال آخر. أزواجه أمهات المؤمنين، آية صريحة كتاب الله. جزاك الله خيرا. أسأل سؤال آخر. أبو بكر الصديق وعمر وعثمان ماذا تعتقد فيهم؟ رضي الله عنه ورضي الله عنهم وعد لهم جنات النعيم. القرآن يقول كذا، لكن المشكلة احنا الشيعة المشكلة ليس في المعممين، المشكلة فينا الحمية العامة. ليش؟ لأن
لا نقرأ القرآن ولا يدرسون القرآن، ما في إلا مصارح حسينية، ضربوا بالسيف وضربوا من عارف إيش، وحسيناه ويا شهيد كربلاء، عرفت؟ وسفرة أم البنين وزور زيدة زينب وزور الإمام يتبرك لك ويغفر لك يعطيك سك غفران. ما أدري من أدخل الدين الآن. ترى والله العظيم كثير من الشيعة في المنطقة عندنا في القطيف ومناطق القطيف والله يسألون 24 ساعة المشايخ، لكن دائما أجوبتهم ما ياخذوا منها لا حق ولا باطل. تسألهم تقول لهم يا أخي صلاة الجمعة واجبة ولا غير واجبة؟ قال صلاة الجمعة واجبة ولا غير واجبة. وين أخذ أنا الآن هذه الفتوى واجبة ولا غير واجبة؟ لا أنا في الظلمات ولا في النور. أقول له قال لا تقيم صلاة الجمعة حتى يخرج قائمون المهدي. طيب الله سبحانه وتعالى في القرآن يقول وإذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. طيب أنا أصدق أنت ولا أصدق الكلام هذا اللي تقول؟ كلام الله صريح. صحيح. أخونا خالد يا أخي والله العظيم لا مشكلة الشيعة لا عندهم الجرأة أنهم يسألوا ولا عندهم سبيل أن يلتجوا إليه على أساس يسألوا أحد، عرفت؟ وحقيقة يعني محتاجين المنطقة هنا لا لدعاة كثر توضيح الحق من الباطل. يا أخي أغووا الناس. آخر المطاف لا السني بينفعني ولا بينفعك الشيعة يا بني آدم. يا شيعة أصحوا في جنة ونار آخر المطاف، ما في منطقة وسطى. يا أخي أنت إذا جيت تسأل الإمام قال هذا دين الشيعي هو مرتد وناصب، إيش الكلام؟ الله يجزيك خير. الله يجزاكم خير. بارك الله فيك يا أخ خالد. بس أنا عندي طلب منك صغير بس. تفضل يا شيخ. يحشر المرء يوم القيامة مع من أحب، وإذا كنت أنت صاحب يعني فكر حر وأنا أرى ذلك فيك، أرى لك أن تكثر سواد أهل الحق، وأخاف على يعني بقيت المسألة معك الآن مسألة ولاء وبراء فقط، هذا كل كلامي ولا أريد أن ألزمك أكثر من ذلك، وعندك إن شاء الله الباقي عندك. على كل حال جزاك الله خيرا على المداخلة الطيبة، الله يجزاك خير. سبحانه وتعالى أن يزيدنا هدى وإياك. بس يا شيخ معلش لو طلت عليك أنا عندي كلمتين نشكرك أخونا خالد خلال القناة. الله يجزاكم خير. بارك الله أخونا فيك. خالد وأسأل الله سبحانه وتعالى. هناك جميع علماء الشيعة وين ما كانوا إن كانوا على الحق فليظهروا على القنوات ويناظروا المشايخ. ما تقولوا السنة وحابية وأنتم على الحق. احنا الآن ما نبغى لا سنة ولا وحابية ولا جن أزرق، احنا نبغى الحق من الباطل. إن كنتوا يا شيعة على الحق بنتبعكم، وإن كنتوا على الباطل بنترككم ونتجه للسنة والجماعة. يا أخي آخر المطاف جنة ونار. ولما احنا نناقش أحد قال آية الله العظمى فلان وبن فلان، يا أخي أنا سألت شيخ معمم عمامته يبغى 10 أمتار يشيله، أقول له أنا يا أخي يوم القيامة لما يسألني الله سبحانه وتعالى ويقول لي هذا كتابي وهذه آيتي العظمى، وانت تقول لي هذا اللي في ايران وغيره نهاية الله العظمى، ماذا اجيب الله؟ تقدر تجاوبني انت؟ سكت لم يجيب. الله لا حول ولا قوة الا بالله. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك يا خالد. نكرر شكرا لك اخونا خالد على هذا الرد الجميل والرائع، كما ندعم صوت شيخنا ان الله سبحانه وتعالى يثبتك على الهدى وانه يعينك على اتباع الحق وان تكون من يكثرون سواد المؤمنين.